شاء الله يا الباثفندر، ما شاء الله يا الباثفندر. ما شاء الله على الرمية. استر عليه. يحيى بطل يسوي تسجيل دخول من هنا. والله تعقد. يا سلام عليك، يا سلام يا معلم، يا سلام. الله يبارك يا متهور. ولد مع لفة الدركسون. طلع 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 طلع. سلام محمد، سلام محمد. ما شاء الله يا الدانكاي، والله يا الهايلوكس اني اقول لك الله يحميك ويحفظك، ما شاء الله عليك. سلام عليك ابو صفير، كفو كفو كفو. حبيبي انا وقفتي هذه، ما اتحرك منها. يا ولد والله شفتك هناك بلا كذب. يعني على خفيف. فاسخ الكفر يا طليز، فاسخ الكفر يا طليز. الله يخس ابليسك يا عبد العزيز يا اخي، هذا منحوس يا اخي، والله منحوس يا اخي. ايش هذا يا اخي؟ هناك هناك. كفو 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 يا اخوان، قاعد اقرمش تراب والله. والله ايش هذا؟ 400. والله يومك تعينه. هلا هلا، شكرا على المحاولة الجميلة. اوه صار يرمي زي حق ابو جميلة. مو قصدي شيء، مو قصدي شيء والله. والله مسكين، والله مسكين. تعال يا نواف، تعال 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 منصة حبيبي، تعال. عادي، ما هي اول مرة يا اخي. حركة. اي كثر منها عشان بالله. التصوير. كثر منها بالله. انور وين المريض؟ ارفع الشباك، ارفع. طيب خليه يمشي بس. تمام بالضبط. ما شاء الله يا ابو جميل. ولا شيء عليه. جاك. الله يعطيك العافية، والله ما قصرت. يا شيخ امشي يا شيخ. استر منك. تعال تعال. فين راح هذا؟ هنا طعس يا ابو الشباب، ما شاء الله تبارك الله ابو محمد. يلا okay. الله يبارك. ما شاء الله يا العيون، الله يبارك. كفو عزوز. كفو عزوز كفو. والله لجنة بلد. اقول لجنة بلد. الله يعطيك العافية والله. الله يستر عليه. هناك يا طليس هناك. الله يعطيك العافية والله، دفتك ممتازة دفتك. ما شاء الله يا ابو ما شاء الله يا ابو ما شاء الله يا عزوز. كمل يا شيخ عشان تصير زبون. كفو عزوز. قليلا من البلد. هذا تجيع ولا بلف؟ والله بلف. okay. روح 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 يا حاتم. ايش سوى فيك انور هنا؟ الله ياخذ ابليس. سوى فيها زي كذا بس بعكس السيارات. عندي مويه رديتر قاعد تطش والوسخ جاء فاك الكبوت. شيء هنا ولا خلاص؟ لا خلاص. وبكذا متابعينا الاعزاء نكون انتهت تغطيتنا في هذا المقطع بعد شوط ابو سعد. الله يبارك لك يا ابو سعد. وبكذا متابعينا الاعزاء نكون انتهت تغطيتنا في هذا الموقع، نشوفكم على خير ان شاء الله، استودعكم الله، في امان الله.